صباح الخير عليكم، اهلا وسهلا بكم في فيديو جديد. اروحوا تشوفوا الكارثة تاع الدار اللي سكنت فيها. كارثة كارثة بمعنى الكلمة. تحاوزنا من دار الشيخ وخرجنا بريصاننا، هربنا من دار الشيخ، لقينا الدار اللي كريناها كارثة والله ما تتشاف. الواجهة الله الله، لكن من داخل اللي توشيها. روحوا شوفوا معايا التفاصيل. شوفوا ال salle de bain، toilette، حاشاكم حاشاكم كيفاش دايرة، الحشرات يخرجوا منا. شوفوا السقف كيفاش داير، الجبس، شوفوا ال couche تاع الجبس اللي دايرينو، شحال دايرين couche خفيفة خفيفة خفيفة، شغل يلعبوا. تمد الواحد دري تقول له وخدم لي الجبس، شغل يلعبوا. والله غير حرام عليهم على هذا الخدمة، علاه. وزيد الكران النار شاعله، تروح تكري واش تكري واش. حوسنا tellement خرجنا بزربه، حوسنا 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 على الكرا في كل بلاصة، وطحنا في هذه الدار اللي مولاها قال راها جديدة و jamais تسكنت، لكنها كارثة. اروحوا تشوفوا معايا التفاصيل اللي قادرة في اي دقيقة تطيح علينا. شوفوا الحيط هذا كيفاش داير، هذا الحيط تاع البالكون، الحيط تاع الفوقاني يقطر علينا، شغل الجاره ثاني كيما هكذا البالكون تاعها خاسر والحديد يبان. لا حول ولا قوة إلا بالله. تجي تسيقي ولا ترمي شوية ماء، شوفوا لي الماء كيفاش يولي. ولو كان تجي شتا قوية، لو كان تصب قوية شتا، والله غير تغرق هذيك الدار. لا حول ولا قوة إلا بالله. علاه هكذا يخدموا بدون ضمير، بدون finition، بدون إتقان العمل؟ علاه هكذا النار شعلة في الكرا؟ وراهم رايحين بهاد الكرا؟ وراهم اللي نقولوا له نحوسوا على كريه تاع 1.5 مليون ولا 1.8 مليون، يقول لك مستحيل، ما كاش، راه كلش طالع. وتزيد يشرط عليك مول هذيك الدار، يقول لك لازم دير citerne ودير l'installation تاعها وتخدم هاك، ويزيد يتشرط فيك يقول لك وين دير citerne ثانية، يقول لك ديرها لي منا وديرها لي منا. الا تجي راح ديرها برا ما يخلوكش الجيران، pourtant برا كاين اللي تسع. الارضية كارثة كارثة. كي كانوا يخدموا برك، يخدموا يدغلوا على هذا المكر تاعهم. شوفوا لي هنا ال salle de bain كيفاش تتقشر تسيح، شوف وانواع الحشرات بسلامتهم. زيد كارثة واحدة اخرى، كي تكون تدوش جارك اللي فوقك يقدر يطلع عليك، ماشي يطلع عليك زعما بالعاني، ينشر ولا راهم قاعدين في البالكون تاعك يقدر يشوفوك وانت تدوش. دايرين النافذة تاع ال salle de bain وتاع التواليت حاشاكم، مقابلين la cuisine تاع الجيران الاخرين، وكيف كيف لينا حنا ثاني نشوفوا جارنا هذاك اللي تحتنا كيكونوا في ال salle de bain. علاه هكذا؟ وراه التخطيط، وراهم les ingénieurs، وراهم المقاولين، اخدموا برك. كارثة. انا والله ما نحسب روحي نسكن في دارها، كنت صح ساكنة في دار معاوده، دار الشيخ كثر خيره، عشنا فيها وسكننا فيها، لكن النهار اللي كتب ربي وقالوا لنا خرجوا لنا من دارنا، عندهم الحق. انا مانيش ناكم في الشيخ ونقول علاه خرجنا، ولا عنده الحق، لكن السرعة اللي خرجنا بها والطريقة اللي خرجنا بها كارثية. ما كناش نحسبوا رواحنا نسكنوا في دار كيما هذه. قولوا لي نتوما كيفاش دخلتوا ديال الكرا، كيفاش صبرتوا نفسيا على دار تكون مكسرة ومخروبه، ولا اللي سكنوا في كراج، ولا اللي سكنوا في منازل ضيقين، الماء ما كانش، الماء يجي نهار بعد نهار، شوفوا شحال يجي à peine يطلع. ها هنا اللي قلت لكم الجاره كي تعود تنشر في الحوايج تقدر تشوفك كي تكون في ال salle de bain، والله غير عيب. ها شوفوا لي ال finition تاع الجبس، هذا الطاقة اصلا تتحرك، هذه الطاقة تاع ال salle de bain توشيها تتحرك. على هذا المكر وين راها الخدمة؟ والماء يقطر من الفوق تاع ال salle de bain تاع الجيران وحاشاكم وتاع التواليت يقطر علينا. اكيد حنا ثاني الماء تاعنا راه يقطر على الجار اللي تحتنا. كي تكون الخدمة كامل ماشي مليحة اكيد راها، شوفوا العين ما تجي تطلع، اللي ما عندوش surpresseur ما كاش، ما تطلعش ليه الماء. لا حول ولا قوة إلا بالله. المهم جيت ندير معاكم روتين اليوم، ها هو روتين بزعف، والله غير روتين بزعف. تستنى العين بالقطرة بالقطرة باش تتعمر. هنا راني نغسل في هذيك la poubelle، وزيد برا ما كاش وين نرميو la poubelle، لازم تروح ليه ما عندوش سيارة ما عندوش وين يروح يرمي la poubelle، لازم تهز la poubelle تاعك حاشاك وترميها بعيد، تروح تديها بعيد. ولي مثلا انا في الشتا نخرج انا ووليدي وال sac تاعي وال sac تاع وليدي وال sac تاع اللومجه، واش نقدر نهز la poubelle حاشاكم، ولا نهز الخبز، ولا قولوا لي اللي عايشين كيما هكذا كيفاش راهم يسوفري وكيفاش راهم يلقاو في الحلول. ها شوفوا هنا الجار هذا دار تيندا باش ما يطلوش عليه الجيران اللي فوق. وهذه الطاقة تاعنا، شوفوا الحالة اللي راني فيها، نعمر في الماء بالبيادن. مازال ما عندناش citerne خاطرش راهم غاليين ولازمهم l'installation كبيرة، ما عرفناش وين نديروها. ها هي حالتي، هذه حالتي بعد ما حاوزنا الشيخ، كتر خيره على كل حال. شوفوا الحطه هذه، شوفوا الارضية، راني ندير بال morceau القرعة تاع 50,000 نكبها في جهة واحدة ونحك بها الارض باش تتنقى شوية. اكيد ان شاء الله في يوم من الايام نوري لكم داري بعد ما نكمل الديكور تاعها وبعد ما نفرح بها. الحقيقة دوك كي دخلنا رانا زعفانين، لكن من بعد ان شاء الله. شوفوا لي، شوفوا les rideaux ما يطلعوا ما يهبطوا، التيوق خاسرين، كلش خاسر كلش، لا حول ولا قوة الا بالله، الله المستعان. قولوا لي تجاربكم نتوما حبيباتي غالياتي، يسمحوا لي على الطاقة السلبية، ان شاء الله منا وجاي نمد لكم غير الطاقة الايجابية ان شاء الله. ان شاء الله تخدموا معايا روتينات même بسيطة وتعيشوا معايا اجواء تاع تنظيم البيت. جيتكم فيديو هذا tellement زعفانه زعفانه ومقنوطه من الحالة الكارثية اللي لقيت فيها هذه الدار، من الفضيحة تاع الخدمة تاع هذه الدار، لكن اكيد تفرج ان شاء الله، تفرج تفرج. تابعوني على قناتي الاخرى، ربي يعيشكم ان شاء الله، شجعوني، كبروا بيا نكبر بيكم. المهم قلتها ام سامي، يما يما وين نروح يما، شفتوا او يضحك وليدي، قلت له وين نروح يما. ها شوفوا لي ذاك الحيط، شوفوا الخطر، شوفوا وليدي ينح في الحجر هذا وياكل فيه، وليدي صغير كي يجي للبالكون ينح هذا الحجر وياكل فيه. شوفوا هذه كان طيح على واحد برا وش دير له، كان طيح على واحد لداخل وش دير له، والله غير خايفين. نديرو barreaudage هنا، عطوني فكرة est-ce que ال barreaudage يتركب هنا ولا ما يتركبش هنايا، est-ce que نعاودو نخدموها قبل ما نديرو ال barreaudage ولا كيفاش. اليوم جانا ال soudeur باش يعبرنا على ال barreaudage. نتلاقاو في فيديو اخر حبيباتي، شجعوني وخلوا لي تعليقاتهم. شوفوا القطرة اللي من الفوق، لا حول ولا قوة الا بالله. ننشر شوية حوايج نلقاهم تشمخوا بالماء تاع الجيران.